الشتا جاي، وشتا يعني حلا، ويا سلام لما يكون الحلا جاي من الفواكه. وأحلى فقرة عندي بتسوية الحلويات هي الروائح الطيبة اللي تترس البيت. سويت pie، الحشو مالته هو مجرد فكرة من عندي، تقدرون تتفننون بالمكونات والشكل اللي يعجبكم. بجدر على نار هادية حطيت فواكه مجففة، انجاص، مشمش وكشمش. المكسرات اللي استخدمتها هي الجوز واللوز، وضفت شراب القيقب ونجمة اليانسون. البهارات العطرية اللي استخدمتها حطيت شوية من كل شي، دارسين، هيل، قرنفل وجوزة الطيب. قلبت كل المكونات لمدة 5 دقايق بس، مجرد انه الفاكهة لانت، وحطيت عصرة ليمون وشوية من عصير البرتقال. العجينة خلطت طحين عادي وطحين لوز حتى يصير طعم العجينة مثل البسكت. ضفت ملح، شكر، مي وعجنتها، رشيتها بشوية زيت وفرشتها بصينية ال pie المدهونة. باقي العجينة قطعتها بهذا الشكل وخليت الحشوة ورتبت قطع العجين بالصينية وشويتها نص ساعة بالفرن. وهذا ال pie صار جاهز.